3. أول ما دخلنا يعني تقريبا قربنا على الشيء اللي بدها اياه ننوش. حركته أنعم من هداك، هداك كانت حركته قوية، هذا حركته أنعم وأجمل. حلو كثير. ها؟ هلا ما بعرف إذا هذا الطقم معه هيك كله ذهبي هيك اذنه. هلا انا ما بدي اخذ فناجين وهيك. لا لا ما بدك تركزي على الصحون هذول هيك بيجي طالع هذا. لا هذا غير شيء. كيف غير؟ غير موديل هذا. صح، بس ما بنعرف اذا جاي. خلينا هذا شو جاي مع عجبك مشان ما عيط. هذا الشختور تبعه. بس بدي اشوف زبديته وين. هاي زبديته. هلا هيك بيجوا. ايه حلو هذا الشختور تبعه. حركته نعومة هيك، ما أنا كثير قوية. هلا انت عجبك نعيط لهم بصيروا هن بس اول شيء برمي. شوفي خلينا نقول هذا رقم 1. هدول زبادي تبعهم بس صغار. وينهم؟ مو كبار. شايف؟ ما جايين. هذا كثير. شوف هون، شوفي تحت كمان. هذا غير شيء كأنه ولا نفسه؟ نفسه، نفسه هذا. هلا هن هدول بالقطعة، بظن عندهم مكان لسه انه بيجي طقم كامل مع بعضه. كلهم حاطينهم هون. والله شوفها، انا ما بتحبي هيك شيء حماتي؟ فناجين هدول طلع مع شو حلوين. إيه ما في حركة قصدها نانسي، يعني بدها انه مو حركة، انه قصدها بدها هيك لمسة ذهبي او silver. ايه بس هدول حركتهم حلو بس ناعم، بس بدي شيء انه على style الوردة. وهدول هون عم اقول لك بيكونوا حاطينهم بيجوا كاملين. هذا لا نانسي. نحن لانه بحس الذهبي، انا ليش انت يعني اخترتي الذهبي ما بعرف. بس ما الذهبي القوي. شايفة؟ حلو والله، حلو حلو هذا. شايفين حلو. شو رايك فيه مرت عمي؟ حلو. ها؟ حلو. حتى لونه، انا بصراحة ما بحب الالوان الذهبية، انا ما بحبها. بحب مو الذهبي، الذهبي هذا اللي بيجي بين الذهبي وال silver، شو اسمه؟ بسم الله. مثل ال rose gold او شيء، بيجي غير اسم يعني قريب منه، عرفتي؟ الشيء هذا الذهبي القوي انا ما كثير برغب له. بس لا انا بس هذا حلو على فكرة، والله عجبني انا. ايه معه الشختور، معه الصحون، معه كل شيء. هذا بيجي شايفين رقم 1. انا عم برفع لفوق لتشوفوا، وبدي ننوش تشوف كيف بدنا. تعي ننوش شوفي من تليفوني حياتي، ولا ما كمان ما راح يبين عليكي. ما قصدي شيء يعني، انا ما عم بحكي، يعني ما عم بحكي شيء انا، بس نظرة ابنك سند بلاها. موقف تاخذي موقف تقعدي على الكرسي مثله. ها؟ شوفي هي ما بدك. انا عندي لانه فيه لون، فانا بدي اخذه شيء يكون ابيض، حركته كثير بسيطة يعني. حتى هذا اللي عجبنا هلا ايه فيه كثير خطوط يعني داخل له لون. بس في فرق بين يكون هيك رسمات ما أنا قريبه من القلب، عرفتي؟ هيك بتجي دلشه وقحه هيك بتجي، عرفتوا؟ بينما بيكون هلا مثل هيك over. هذا شوفي مثلا هيك رسمه اكيد لا، ما انا ما عم بقول هيك. انا هذا الذهبي كثير منكرزني. هو هذا الذهبي انا ما بطيقه. على العين. بحب اللون هذا هيك، هذا تعي شوفي هذا، ايوه بيجي مطفي. بحب هذا اللون. okay طفي طفي، عرفتوا؟ هذاك ما كثير بالرغبه، تبع قصور وما بعرف شو له، اي شو بيقولوا تبع العزايم الفخمه. شو انا شوف هيك شيء. شو؟ لا لا هذا ما بيحفظ حرارة مثل هداك، بدك تحطي شيء تحته. ايوه شموع، خليكي على هدوليك حبيبي. طيب تعال نشوف التناجر اللي عندي. هذاك عجبني رقم 1. والله عجبني انا، عجبني كثير انا. خلينا نشوف. ما في كثير، ما عندك. شو عائلة شو شو رايكم فيه؟ مشان نشوف ننوش تقتنع. شوف مثلا هذا الزهر او اللي جنبه حلو بس كثير صغير. حبيبي اخر شيء بدي اجيب لك طناجر الومنيوم اللي ربينا عليهم تبع العسكرية. دقيقة. عرفت شو طقم كامل معك من هيك بتحطي بقلبه زلمة. شو بدك؟ رجع انت العالم معدتها عم تصغر حماتي، عم ياخذوا مونجارو، انتشرت المونجارو. هدول يعني انا عجبني الطقم مثلا. بتلاقي لا لا هدول عيلة صغيرة. شغل عرسان مو عليه، عرسان عرسان عندهم ولدين صغار، عرفتي؟ لعمر مثلا maximum 10 سنين، عرفتي؟ بعد 10 سنين رح تفتح معدته لأنا. اي والله انا هذا ما باخده لالي انا وانت ومريم وسند، هذا الطقم ما باخده. هذا لريتشو بس. هذا لريتشو. انتوا بتضلوا جوعانين، انتوا ما في ها؟ هنن هنن. انا حابك تاخذي ترجعي لهذا الالوان، لهي الالوان. ما عندي مشكلة باللون، بس انا بدي الحجم يعني. حجم يعني انت بدك هدو يعني هلا اول شغله الصغار هدول يمكن ما بنستخدمهم ابدا بحياتنا هدول. اندومي قصة بعرف. بس انه شايف هاي مثلا هلا برز بدي اكبر منها بشوي. عرفت؟ طيب شو مشان الطناجر؟ هلا الصحون. خليني رقم اول ما استعجل. كنت اخلصك بيوم واحد بغرض المطبخ. لا حياتي لا ما عم بحكي. انا وطالع لقطة هذا الصحن. طلع. شايفين حركته؟ حلو. عجبني والله، حلو طقمه كله. شو اخذ له صورة؟ خذ له صورة، أنا بدي اروح على غير محل. إيه، هو رح اخذك انا، بس انا ما بدي اطلع من هون الا نكون شايفين كل شيء مشان تجمعي مخيخ. نشوف الكاسات كمان. شو رايك بهالصحن؟ إيه تعي شوف ما احلى. اكيد لا. ها؟ وردة حبنا انا وحماتي. اكيد لا اكيد لا اكيد لا، ما عم تخلينا نحكي، لك بعرف ما غمستهم انا غمستهم. هاي جبنا هذا هيك شيء اخذنا نحن منه، اخذينا هاي الرسمة، ايه كانت باللون الذهبي كمان. طيب هاتوا لناخذ صور للطوبل. والله هذا بشيء، والله هذاك وهذا حلوين اثنيناتهم. هذا المحل تركته. تخيلي لنشوف، تخيلي هون في عندي شغل طبخ يعني. بس رسمتها ما لكن عم بحكي عن حاجة بحب اتدخل، بس انه بخليكي على راحتك بالنهاية. ايه ايه هاي ما بتحمى يمكن. لا لا بتحمى. شوف هدول مهضومين، بس هي الطناجر صغار. شوفي في عندك. ايه هاي الالوان حلوة والله، هالطقم حلو مهضوم ما هاي مسكت يعني عن جد حلو. هي كبيرة والوسط ولسه الأصغر منها والأصغر شيء. حلو. أربعة هدول مع بعض. والجاي معها هي لايقة لايقة والله، مرتبة لايقة. هي إذا عملنا شكشوكة حركات بركات. بس أنا هذا تنظيفه سهل. ما ما لا ما كثير في رسم بعزل. هلا خلينا في منهم أرضيتهم الله لا يسامح عدوكي، ما عاد أعرف شو بدي أعمل. حطي حبيبتي هيك قدك، أعطيه أنا بعطيه. رجع لفوق. لا لا رجع وقع يا نانسي، لا وقف. خلص خلص حطيته حطيته، هن مو مرتبين مظبوط. هن صح، هن ما بيعرفوا يشتغلوا حبيبتي، ما بيعرفوا يشتغلوا. لا مو هيك قصدي انا. هلا شو رايك بهدول؟ بيجوا هيك. شو رايك بهدول؟ لا لا ما بحب. ما بحب الغطا اللي بيجي هيك. ما بتحبيهم. طلع امي راحت هنيك، كل واحد استلم قسم. شوفي هذا، هذا حلو، هذا حلو. شفته. والله نشوف قلبه، نشوف نحن. وين؟ ايه هذا هون، هذا المكان اول ما جينا على الامارات، اول ما جينا فرشنا تقريبا مطبخنا كله من هون. بس هذا شو رايكم فيه؟ تعي شوفي حبيبي، تعي شوفي هاد. ها تعي شوفي هذا حماتي اللي انت حياتي. لا لا ارضيته، لا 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 خشنه هاي، مدري شو. تيفال عجب هاي؟ لا مو تيفال، ما فيها شيء على فكرة. ها ارضيته شو امي؟ يلا جيتكي جيتكي يا حماتي، جيتكي جيتكي. هاي هاي شايفتن هدول ماما. بس هذا بيحمى ارضيته هاي تمام، بس مشكلة هون، هون تنظيف عم يكون بيحمى. ومسكاته بتحمى. طلع امي ماله كشكل حلو. هدول بعدول شوي هيك شيء. شوفي هذا انا ما بحب هيك فيه. ولا انا، لا لا قلت لها اول ما دخل. هذا جرانيت ارضيته، هذا مو جرانيت، شو اسمه؟ حبيبي بس دقيقة، هذا مرتب، هذا اللي بايدك على فكرة. ايه هذا اللي بايد نانسي، ايه ثقيل. هذا شو بيقولوا ارضيته سيراميك، سيراميك ولا جرانيت، من الا سيراميك يعني. كثير ثقيلة، شوي شوي. شيل ايدك لشوف. ها مهذبة. بعدين ما بيحمى. حتى طلعي نانسي تنظيفها رح يكون سهل عليكي. شايفة ارضيتها من هون؟ خلص صار قديم هذا حبيبي، سادة سادة. عجبنا. الشيك. حلو كمان. وين؟ هذا حلو، هذا حلو. هذا خشبي مو ولا لا؟ لا مو خشب، هو موديله هيك بلا ايه، بس مو خشب أنا اكيد. حبيت هذا. هذا ما بعرف شو يعود لكم انتم. على الاول. والله شي بيعود لبنتكي، انا بيهمني اكل خلصت، انا ما بحب اتدخل، ايش بدي انا؟ نزلتوكي معي لانه انت الخبرة كلها. نزلتوكي معي. لك نزلتها معي. الثاني. هاي هاي انا ما حبيت، حسيتها خشنه، تنظيفها رح يكون صعب. يا انت مبسوط. والله تنظيفها صعب، مزبوط حمد والله انا بعرف، انا بس لفهمك شغله. خبرة. انا امك ثم امك كل شيء معلمتني. مزبوط. بس يعني بتركك الله انا. يطول عمرك. الله يسلمك، يطول عمرك يا رب. هون لا لا، خلينا نشوف على الجهة الثانية. ايوه. حاولوا على الجهة الثانية. تعال نشوف. لا هون رحتي stainless steel ولا شو؟ لا بس مو شيء بدي. هاد لا هونيك اللي عجبوك هونيك حلوين. هدول نفس الثلاجة، الثلاجة اللي عندي كبيرة. ايه بس جرحت كأنه. بدك وحدة من هاي الكبار؟ لا حبيبي عندي تبع المحاشي. خير ان شاء الله. هدول الطناجر الضغط. لا ما في شيء. والله مثل الكهربائية، ما أحلى من هدول كلهم. ايه الكهربائية. الكهربائية بتجنن. ذكريني مشان نجيب الأكبر ضروري قبل رمضان. طيب هلا عرفتي؟ حاليا رح نحط بالخيارات. يعني ما رح تاخدي هلا؟ لا ما بدي استعجل. ما بدك تستعجلي؟ ننوش؟ شوف هذا الاسود اللي حبيتوه انت وماما. أنا ما بدها تستعجل على هدول ضمن فكرت أنا عجبوها وبدها تاخذ المزايد. ايه okay. عرفت؟ وبقى عجبنا كذا طقم وقلنا بدنا نرجع ولا نسيت؟ طناجر؟ ما عرفت المكان، أنت بتاخذيني أماكن والله والله لا، أنا بدك memory، بدك مخ. واحد اثنين أنا بالنسبة إلي. ننوش خايف ترجعي وما تلاقي من هذا. لا لا. هذا عجبني أنا. عندك هدوك ثلاثة بس. وينهم؟ طلع لا الفوق على العالي غطاهم مو ازاز. لا أمي لا لا ما حلوين. والله لا معقول مو إزاز؟ لا والله شوف ما بعرف. حبيباتي رحنا شي 5 محلات. قصبات. ايه هلا بدي اصير هلا انت بتقول لهم حبيباتي لما لهم قصباتي. شوفوا 5 محلات. قصبات. ايه هلا بدي اصير هلا انت بتقول لهم حبيباتي لما لهم قصباتي. شوفوا في عنا هذا، حبيت اللون تبعه، حبيت تفاصيله على المطبخ. انا عم بتخيل بالجو العام تبع ايه. المطبخ. شوفوا المسكات، انا اللي عندي القديم اللي هلا عم بطبخ فيه مسكاته هيك جايين انه موصولين دغري، ما فيهم انه حماية، فانا عم بكرههم بالطبخ. هذا فيه حماية، شايفين؟ رح نمسك اصغر وحده. شايفين كيف من تحت؟ تنظيفه هون ناعم، حطي ايدك نانسي ما خشن. ايه بعرف. هون الباقيين اذا بتيجي بتحطي ايدك هيك نانسي حطي، عم بيكون لا حتى هذا ناعم اللي عجبكم. وينه انا؟ هذا اللي عجبكم. أنا كتنظيف هذا ما بيعجبني. انا حبيت لونه، هذا اللون ماني جايبه منه. مع المطبخ وهيك بجنن. انا هذا اللون ماني جايبه منه من قبل. عم قلها انا لننوش والله لا جاي انه 4 قطع، 4 قطع هيك، وهي الخامسة اسطويته ما شفتها. هذا غير هذا. لا لا نحن هون ما دخلنا، نحن هيك بس هدول 5 قطع. فعندنا هذا الطقم رقم القلاية تبعه؟ اكيد ملبقي لهم هن يعني. رقم 1 وهذا رقم 2، بس هذا حسيته كثير ثقيل يعني. شيل هي حبيب الله حبيبتي وزنه. ايه وزن، وزنه كثير هذا الوزن بس ده. لا لا حتى هي وزنه شلتها انا. لا شيلي هي لحالها. هذا الوزن هي فيها وزن ما تستهيني فيها. الازاز تبعها مرتب والله. الاثنين وزني انا شفتهم. هاي فوق هاي. شوفوا هاي كيف جاي هيك بقلبها، بس حسيت انه ما غيرت عن الاسود اللي عندي، طلعوا هيك من تحت، بس انه يعني انا عندي مو اسود جاي. بدك تحكي بالتغيير فبتروحي هيك، هذا كثير حلو، نقشته حلوة وناعمه. هلا انا مفكرة اخذ هيك طقم، شايفين بهذا العدد 5 قطع، ولازم يلحقونا اولاد نحن بس نكون، ومفكرة اخذ طقم ثاني يكون وسط، يعني 3 قطع. عرفت يعني بكره برمضان ما شاء الله نحن بنشكل ونطبخ اشياء كثير وبيلزمني. عم بقول انه طقم اخذه 5 قطع مثلا كبير وسط وسط وصغير، وطقم يكون مثلا قطعتين او 3، يعني حجمهم مو كبير كثير ولا وسط. طيب نحن ما شاء الله يعني بيلزمنا. شفت حماتك شيكت لك. فشو رايكم برقم 1 ورقم 2؟ وفي لسه بعد محلات، بس انا حاليا من المحلات اللي درتهم كلياتهم هدول اكثر 2 حبيتهم. هنيك كلهم صغير وهيك مني ما خرج عيلتي ابدا. عيلتي ما شاء الله كبيرة وبدي اشياء تكون كبيرة يعني. هلا هون الصحون، انا شو عم اقول؟ الصحن اللي كان عاجبني، تتذكروا وقت راس السنة، وقت راس السنة لما عجبني ما لقيت ال نانسي تاخذ صحون من هون. ايه لانه فيهم كثير رسمات، لانه انا حكيت كنت عم صور حساب العيلة انه انا بدي اياه يكون ساده بس حركته بسيطة. هيك قصدك؟ هون في رسمة من جوا بس ليزر هاي هون. لا لا حياتي مو هذا الشيء اللي بدي اياه. انا عم بص عم شوف عم شوفه، لا هدول ما لنا فيهم. no. انت صحون ما راح تاخذي من هون. بس الطناجر في شيء يعني في شيء ركبه على مخي، في طقمين حياتي، ما استعجل، ايش في؟ حبيبتي اليوم بس أنا. اليوم خميس بدي اجيب فروج على الماكينة، صار لي 3 اسابيع ما جبت. طب خلينا نشوف الكاسات نشيك عليهم كمان. كاسات شو؟ هي انت عارف انه انا عملت طلبية للكواب كرمال القهوة وهيك. عندك كوب رمضان؟ عنده هذا الشيء الوحيد اللي ما شوفي شو منزلين اشياء. انا صار لي زمان ما جيت لهون فبنزل. اوه كان عندنا مثله بس مو شهر رمضان. انا برايي تروح تجيب سله. بدفع نص عمري بس اعرف هي وين بتوسع، ولا وبياكل من بعدها. عن جد حياتي جيب سله، ممكن اخذ بعض الاشياء هيك يعني. بس انا هاد انا لا لا انت هذا متعود عليه. ليش شوف هذا. اوه يعني هذا لسه اكبر. يعني عليك. انا بفضل لسه شو امسك واشيل هذول لازم نلغيهم. عن جد.